بالنسبة للشعب اللي 60 francs، اش كيقول لك؟ يعني ما فيهمش واحد المقاعد محدوده، يعني موفرين فوق الشروط كيكتبوهم. انا عندك ال bachelor بواحد النقطه، عندك كذا، قريتي هذه، ربما كذا، كيتوفروا فوق الشروط، كيقول لك اجي تفضل دخل. مرحبا. ال ENSA هادوك كيكونوا شعاب بمقاعد محدوده. يعني غادي يبداو من غيبداو يهزوا، غادي يقولوا OK، هادو اللي جايبين حسن هما اللي غادي نختاروهم او لا كذا، يعني يكون فرق. كيفاش قريت Solasonde؟ المهم، دابا حنا غادي نرجعوا للوقت ديال اللغه. الوقت ملي كنكونوا كنقراو اللغه، كنوصلوا لواحد الوقت في العام، الناس كيبداو يقلبوا. فهمتيني؟ انا اش لاحظت في القيصه، شنو كانوا كيديروا؟ كلهم كيشدوا واحد ال formulaire، كيبداو يعمروا فيها كاملين. اشنو عمرتي انت؟ اشنو درتي هنا؟ اشنو درتي؟ قليلين الناس اللي في هذوك اللي كانوا معايا اللي فعليا اللي هو كيمشي يدير، هو كيمشي يقلب، هو كيمشي يفهم. ديك الساعة انا عندي ال A1 ولا عندي وقع ال A2 في اللغه، وكنت كنحاول ندخل ال site ديال الجامعه، ما كنفهمش. كنفهم شنو هي هذه، شنو معنى ديال الكلمه، فين نقدر نلقى الشعاب، فين نلقى هذوك ال conditions ديالهم، فهمتيني؟ شنو هما الشروط ديال القبول. هادشي ما كنفهموش، يعني كتكرفس في البدايه، ولكن مع الوقت لقيت راسي وليت كنفهم، وليت اي جامعه ال site ديالها كندخل كنعرف، يعني ولات عندي واحد ال map يعني في الدماغ ديالي فين كيحطوا الامور، فين كيحطوا المعلومات. باش كنعرف بان راه كاين جامعات يعني هما اللي كيديروا ال traitement ديال ال dossier، كاين جامعات اللي هما اللي مثلا اللي دايرين partnership مع uni مع uni-assist، كاين جامعات اللي كيقول لك ال traitement ديال ال dossier فابور، كاين جامعات كيقول لك لا خلص لينا، كاينين شعاب، نهضروا على الشعاب، كاينين شعاب اللي zulassungsfrei. هنا كيطرح سؤال، شنو هي zulassungsfrei؟ كاينين شعاب اللي هما ENSA. نشرحوا لنا شنو هو zulassungsfrei وشنو هو الشعب. بالنسبة للشعاب اللي zulassungsfrei، اش كيقول لك؟ يعني ما فيهمش واحد المقاعد محدوده، يعني موفرين فوق الشروط كيكتبوهم. انا عندك ال bachelor بواحد النقطه، عندك كذا، قريتي هذه، ربما كذا، كيتوفروا فوق الشروط، كيقول لك اجي تفضل دخل. مرحبا. ال ENSA هادوك كيكونوا شعاب بمقاعد محدوده. يعني غادي يبداو من غيبداو يهزوا، غادي يقولوا OK، هادو اللي جايبين حسن هما اللي غادي نختاروهم او لا كذا، يعني يكون في واحد المقاعد. كيختاروا الناس، OK. فين خليناها؟ خليناها في Zulassung. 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 كيفاش لقيتي Zulassung؟ كيفاش لقيت Zulassung؟ كما قلت لك، في هذاك الوقت كما قلت لك، يعني كانوا الدراري اللي معايا واللي كذا بزاف، يعني كيمشي كيجيب واحد ال formulaire اللي كنظن واقيلا من DAF ولا شي حاجة بحال هكا، يعني اللي هي standard، وكيعمروه وكيصيفطوا، مع العلم بان كاين جامعات اللي ما كيخدموش بهذيك ال Zulassung، هو غير مصيفط. ما فاهمش. ما فاهمش، حافظ، فهمتيني؟ كيشد هذاك الشيء وكيصيفط قصف عشوائي، صدقات هي هذيك ما صدقاتش، صدقات هي هذيك ما صدقاتش، مع العلم بان لو انه ولكن داك السيد عمرو غيفهم، لو انه خصك تعرف، هو راه عنده واحد العدد ديال الدوسيات محدود. في هذاك الوقت كنظن كانوا خمسة ولا شي حاجة اللي كانوا كتعطيهم لينا السفاره، ومن بعد كتخلص ولا شي حاجة بحال هكا. يعني هو لا فكر، راه من صالحه انه يفهم، فهمتيني؟ من صالحه انه يفهم ويعرف كل dossier فين كيحطو، فهمتيني؟ تقدر واحد يعني مثلا investir شوية الوقت باش يفهم. اكيد خصك تفهم، ما تسناش اي واحد يعطيك المعلومه. صحيح. لا. لانك شي يقول لك صافي ادخلنا وريني اشرح ليا، ولكن راه داك الشيء فيك اللهم فهموا. يا صحيح. فهمتيني؟ اللهم فهموا. هي كيما سي حمزة كنت كنعاود عاود لك هذا المشكل، انك تحاول تفهم. ممكن هو اكيد ماشي ساهل. تخيل واحد عنده مثلا A1 ولا عنده A2 وكذا، وغتقول ليه دخل site ديال الجامعة في المانيا وحاول تفهم هاد الامور. في الاول راه اكيد قاصح باش انك تربط، ولكن هذا الشيء راه غادي يعاونك من بعد، غادي يعاونك. كيف غتفهم واحد ال site ولا واحد الجامعة تفهم الاخرين ببساطة وعاديين، فهمتيني؟ يعني كتكرفس ربما واحد. واللي مهم في هادشي كاين ما بقاش تحتاج شي واحد اخر اللي يوريك ولا يعاونك. شوف مزيان هنا، سواء نقدر نقول لك في اي مرحلة في حياتك، في اي مرحلة، سواء مرحلة القراية، سواء مرحلة انك توصل لالمان، سواء مرحلة الخدمه، دائما قلب على الناس لانه اللي غادي يعطيوك يعني هذيك المعرفة ديالهم والامور اللي، لانه فعليا راه غادي ينقصوا عليك بزاف ديال الوقت، فهمتيني؟ هذا ماشي هو السؤال. شوف باش نقصوا على الناس الوقت، هذاك الشيء اللي كاين السي حمزة. قلت لك السؤال ماشي هو واش نسول الناس ولا ما نسولهمش، السؤال هو كيفاش نلقى هاد الناس. من كيفاش نلقاهم ونستافد منهم. فين غنلقاهم انا؟ صعيب تلقاهم، فهمتيني؟ وعطيني شكون اللي غنسول المعلومه، ان اي واحد يقدر يعطيني المعلومه. شوف، دائما اعتمد على راسك بالدرجة الاولى والاساس. اعتمد على راسك، جيب المعلومات ديالك. هذاك المعلومات اللي غا كتداول الناس مع بعضياتهم ولا كذا، في بزاف المرات كيكونوا صراحة خاطئين، ماشي يكونوا خاطئين. مزيان، بحث، سمع، ماشي مشكل، سمع، ولكن دائما تاكد، تحقق، قلب، اعتمد على راسك. ولا تيحت لك الفرصة انك تلاقى مع شي واحد اللي هو داز ربما هذيك التجربة او لا كذا وبغى يعني يفيدك بهذيك المعلومات اللي عنده، علاش لا؟ مزيان صراحه. قريتي اللغة الالمانيه، جمعتي ال dossier ديالك، بلوكيتي الفلوس اللي خصها تبلوكا، دفعتي ال dossier ديالك المانيا. واش كتدفع قبل Zulassung ولا مورا Zulassung؟ اشنو كتدفع زعما؟ كاين باش تدفع السفاره. السفارة باش تدخل لها اكيد خص يكون عندك Zulassung، خص يكون عندك ال dossier ديالك كامل يعني. Zulassung خص يكون ال dossier ديالك كامل. انت شحال من جامعه دفعتي لها باش جاك Zulassung؟ غير واحد القضية هذه باش الناس ما تخلص على الامور، تفهمش يعني خاطئه، هو انه ربما حاليا ان الظروف اللي كنت فيها انايا اشنو كان؟ ما كان لا موعد ديال الفيزا لا حتى شي حاجة. حاليا كيدفع وكيتسنى وكذا، كتدفع ربما على حسب، كاين وقع Liste A، Liste B، Liste A كنظن عندهم شي عام ولا شي حاجة بحال هكا. يعني يمكنش واحد يبقى يتسنى عام ويعيطوا عليه مثلا الموعد، ربما ما عندوش Zulassung. كنظن حاليا ربما كيمشي واخا ما عندوش ال dossier كامل اللي يقدر صراحة يمشي، فهمتي، لان عنده غير هذاك الموعد في هذاك الوقت اللي كنت انا ما كانش هاد الامور. مثلا واحد النهار كنعرف نجمع ال dossier ديالي، كنمشي ندخل عليهم، كنشد الصف ديالي وكندخل وكنحط ال dossier ديالي. انا كنت اش من Liste انت كنت Liste A ولا كنت؟ لا، في الوقت ديالي ما كانش Liste A، ما كانش هادشي كامل، ما كانش موعد، ما كانش سميتها موعد. كنتي كتمشي وكتشد الصف وكتدخل عادي. الامور تبدلت بزاف مورا ما كنت خديت انا الفيزا. OK، جاك Zulassung في ال dossier ديالك، جاتك الفيزا. OK، اول مرة جاتك الفيزا ولا جاتك الرفض؟ لا، ما جاتني الصراحة الفيزا. هذه صراحة قصة اخرى. كما قلنا يعني انا لو بقيت عاقل كما قلت لك، يعني انا كانت الفكرة ديالي نمشي لفرنسا وكذا، وترفضات لي الفيزا ودوزت هذاك الوقت. جاك الرفض من فرنسا من جديدة حتى نزيدوها. جاك الرفض من المانيا اول مرة. OK، كما قلت لك يعني انا هذيك الساعة فعليا درت كل شيء. طبعا عقل كان جاتني Zulassung ديال ال bachelor. انا كما عقلتي انا قلت لك انا عندي licence في المغرب. جات عندي وانا دفعت غير ال bachelor. شوف هنا كيبان لك النتائج، انك تسمع ال masse، تسمع الناس اش كيقولوا، الهضرة اللي كدور، فهمتيني، غير كتسمع. مثلا انا في الوقت اللي كنت كنقرا كيقول لك راه صعيب يعطيوك صراحة ماستر، فهمتيني، صعيب انك تاخذ ماستر، صعيب انك دير كذا. اش كنتي كتسمع؟ هادشي اللي كنسمع وامنتي بيه وتيقتي، ولا كيبان لي هو ال fact، لان هادشي اللي كنسمع. شوف كما قلت لك، ما عمر الانسان يكون صراحة perfect، ضروري اي واحد فينا غادي يخطا، ضروري واحد فينا خصو، ولكن اهم حاجة هو انك ت récupérer، تعلم من الخطا ديالك وتزيد لقدام. OK، يعني انت عندك licence، دفعتي licence المانيا. انا دفعت اليوم وكانني يلاه عندي الباك. علاش؟ انا هادشي اللي عارف، ديك السن اللي قريتيها حضرتيها، يعني باغي غير Zulassung. هذيك الساعة جاي كنقول ماشي مشكل، تنجي هنا ونقدر ندير لهم المواد اللي انا قريت في ال programme وينزلوا لي، ربما يدخلوني ال semestre الثالث ولا الرابع ولا كذا، لان عندي فكرة اللي سمعتها من عند الناس اللي دايرين بيا والناس اللي كنشوف، هو انك ما انك عندك licence في المغرب راه ما غاديش يدخلوك master direct. OK، ما كايناش هاد القضية، ما كايناش هاد القضية هي هذيك. ولحسن الحظ كما قلت لك، يعني دوزت واحد العام يعني ديال القراية، ديال التكرفيس، ديال كذا، وكنشوف صح يعني الوقت و énergie، كنحس بواحد الاستحقاق فعليا. لو انه عيطوا عليا وقال لي ساعد هكا ديالك سيقرا المانيا، كتشوف من حقي يعني فعليا تكرفست عليها. الحاجة اللي دارت زوينة هو انه عيطت لي السفارة بالتليفون، ما نظنش دابا حاليا واش باقي واش كيديروا شي حاجة بحال ما كيديروش. قال لي الو، قال لي واش ساعد معنا، قال لي راك دفعتي عندنا وكذا، ولكن للاسف راه ما غاديش نعطيوك، ما نقدروش نعطيوك الفيزا. قلت لي علاش؟ قال لي انت عندك licence في المغرب، كيفاش باغي تعاود عندنا licence من جديد؟ مع العلم شوف الدراري اللي كانوا معايا واللي كانوا كيقراو معايا اللغة وكذا، حتى هما دفعوا غا licence، دفعوا غا داروا licence بحالي بحالهم bachelor semestre وعطاوهم فيزا. انا ما عطاونيش، يعني الرفض كان فيه خير. قال لي يا ملي قال لي هذيك الكلمة، قال لي شوف، قال لي انا الحاجة اللي نديرها معاك هو اني غادي ال dossier ديالك غندير ليه pause، وخاصك تجيب لي Zulassung ديال الماستر بانك مقبول في الماستر. دار فيك خير كبير. هو في ديك اللحظه، ديك اللحظة كيبان انت مشكل هذا. في هذيك اللحظة لان انت النظر ديال القصير كتشوف بانك غاد دفعتي وباغي تمشي لالمان، فهمتيني، وبانه رفضوا لك. ما كتشوفهاش خير ديك اللحظة. جاتني صراحة خايبة لانك فعلا باغي تمشي عاوتاني وكذا ورافض مشكلة. ايوا في هذيك الحالة فعليا كما قلت لك ملي كتحط في ارض الواقع شكون اللي عندي؟ ما بقاش عندي option، ولا انا خاصني نجيب Zulassung ديال الماستر من الخير، خاصني نزيد وعندي واحد المدة ديال semester ولا شي حاجة خاصني نبدا ندفع. هي هذيك فقط انني تبدلات يعني في هذيك العقلية، اللحظة تبدلات شوية ال mentalité ديالي، وبديت او الاتجاه تبدل. بديت كنقلب كيفاش نجيب هاد ال Zulassung ديال الماستر.